بقول لك ايه، شفت الجديد؟ ما شفتش؟ طب تعالى اوريك. تعطيل حالة جهة الاتصال، اعرف مين رفعك ادمن ومين نزلك، تأكيد ارسال الملصقات، علامة جنب المشرف، تفعيل رد فعل نقرتين، اعمل منشن وهمي، تفريغ الريكوردات. تمام. عرض جهة الاتصال السريع، موقف الاتصال. ما خلصتش، يلا بينا. تعديل انشاء الروم، تعديل رقم الهاتف عشان لو حد عملك بلوك، تغيير اسمك لاسم وهمي، تزويد المشاهدات الستوري، تغيير كلمة اونلاين، تاريخ اصدار، الحماية من الفيروسات. وعندك كل ده، تغيير اسم الحزمة، اكتب اسم الحزمة، كونكتات اهي زي ما انت شايف، عرض التواريخ، ولسه في مميزات كمان. تمام. تعالى كده يلا بينا اوريك. شوف كده، لو دخلنا اي روم وكتبنا دوت 41، شوف اللي هتلاقي النسخة بترمي معاك كونكت زي ما انت شايف كده. تمام. ازيكم يا اخواتي، عاملين؟ يا رب تكونوا بخير. عارف ان وحشتكم، عشان كده برضو مش جاي لكم كده وخلاص، يعني انا جاي لكم بعظمه، والعظمه اللي وعده. ولا تحزن ان الله معنا، ده ايه قرانيه اقولها كده، يمكن ناخد حسنات واحنا الاثنين. وما تنساش تصلي على الحبيب المصطفى عليه الصلاه والسلام. يلا بينا على الفيديو. ما تنساش تسمع الفيديو لحد الاخر عشان النسخه فيها بالصوت، واللايك والاشتراك بتاعك ده بيدعمنا جدا. ما تنساش تكتب كومنت كده رايق زيك، اكتب في كلمه عاش، كلمه اي حاجه مش هتفرق. تمام. يلا بينا على الفيديو، يلا بينا على الفيديو. اخواتي النسخه تظهر معانا بالشكل ده، نسخه القناص. تمام. نسخه اخويا القناص تظهر معانا بالشكل ده. دي شكل الشتات، حاجه رايقه. ممكن تغير شكل القصر وكده. عندك الستوري، عندك الكولات. تمام. لو دوسنا الثلاث نقط، عندك الاعدادات زي ما انت شايف كده، النسخه كلها متعربه، حاجه جمدان. شكل النسخه جمدان. عندك اباط النسخه، عندك الاباط زي ما انت شايف كده. النسخه مش هتطلب منك تحديث، مبنيه على اخر اصدار. النسخه مكان المتجر وكده. عندك بقى اعمل روم جديد لو عايز تعمل روم جديد. تمام. واعمل والرسائل المميزه بنجمه، والاعدادات، ووضع الطيران وكده. عندك بقى الخصوصيه بتاع النسخه، عندك كلم رقم مش مسيف، عندك تشغيل واتساب. تعال بقى عند خصوصيه النسخه. عندك اول حاجه كده خصوصيه النسخه، عندك اخفاء اخر ظهور، تعطيل عدد توجيه المكالمه، تعطيل عادة التوجيه، المكالمة خصوصية، وإخفاء مشاركة الأسطورة، منع حذف الأسطوري، والحاجات دي كلها اللي احنا عارفينها. وعندك هنا ممكن تعمل باسورد للنسخة. النسخة اللي هتقدر الاستعادة، هنا لو تركب ملف السرعة بتدوس نسخ بيانات بتاع كده، تمسح البيانات، بعد كده بتحط الملف الجديد بتاع ملف السرعة، وبتدوس استعادة. ففي النسخة دي انت مش هتحتاج، لأن النسخة فيها فيروسات وكده، فهتغنيك عن ان انت تركب ملف سرعة. عندك بقى مميزات الميجا وكده. تمام. نبدأ نخش. عندك تحسين الجودة. تمام. تحسين جودة إرسال الصورة، عندك إرسال فيديو بحجم كبير، رسالة صوتية بحجم كبير، اسمع الفويس وأنت بتتكلم. ننزل بعد كده تاني عند مميزات الواجهة بقى. عندك قص الواجهة، عندك كده شكل قص شكل الواجهة من بره. تمام. حاجة برضه أنا جايب لك عظمة. مش بس إن أخوك بيغيب يجيب، بعد كده بيرجع بالعظمة. يعني كذا شكل الواجهة، وأشكال الواجهة برضه تاني إيه. وخطوط النسخة كمان ممكن تضيف خطوط نسخة، عندك ايفون، وعندك كل حاجة حرفيا مدلعك. فصل الشتات بقى عن الرومات، وظهر رقمك، وظهر اضافات اكتر من حساب. تمام. وظهر رمز وضع الطيران، وعرض اسمك في مكان، وعرض اسمك مكان اسم النسخة، وتعطيل حالة تحت، وتعطيل الحالة تحت الاسم، تعطيل الدردشة المخفية، تثبيت أكتر من 3 شتات، إخفاء الدردشة، إظهار حالة اتصال الإنترنت ستوري مثل الإنستا لو عايز تفعلها يعني. مميزات أخرى للنسخة، عندك بقى تعطيل الحالة، عندك أعرف من رفعك أدمن، تأكيد إرسال الملصقات، إظهار علامة جنب المشرف، تعطيل رد فعل نقرتين، أعمل منشن وهمي، تغيير الرياكت في الشات، عرض الاتصال السريع، موقع الاتصال السريع. تمام. بعد كده عندنا تنظيف الملفات وكده. تنظيف الملفات لاندرويد 10 واندرويد 11. لو انت اندرويد 10 او اندرويد 11. طب لو انت مش اندرويد 10 اندرويد 11، دوس تنظيف الداتا او حجم، واعرف من هنا حجم الشتات وكده. بيقول لك حجم الشتات اللي عندك. تمام. وبعد كده قلب اخوك، عندك مميزات النسخة، عندك يجب اعادة تشغيل واتساب بعد تفعيل، حتى لا تعطى يعني ايه. يعني مثلا لو فعلت اي حاجة لازم تعيد تشغيل الواتساب عشان تشتغل معاك حاجة. هنا يا اسطى يمكن تعديل انشاء الروم. هنا لو فعلته بتكتب هنا مثلا انت عايز كل الرومات عندك تظهر لك ان هي مثلا متعدله، او هي حد نشأها، او هي اتعملت يعني في 2011 2010 2005 زي ما انت عايز. تغيير رقمك، هنا بتضيف الرقم زي ما انت عايز كده. بعد كده بتدوس حسنا، تطلع بره زي ما احنا قلنا، بتعمل اعاده تشغيل للنسخه وكده. بعد كده بتدوس على التلات نقط زي ما انت شايف وراك دلوقتي، ان انا غيرت الرقم الاعدادات. نخش هنا تلاقي الرقم معايا اتغير بالشكل زي ما انت شايف. تمام. طيب بعد كده 3 نقط، بعد كده الخصوصية والحاجات دي. مش مشكلة. نبدأ بقى نيجي يا اسطى عند مميزات النسخة وكده. وصلنا لحد تعديل الرقم، تغيير اسمك لاسم وهمي. تمام. تزويد مشاريات الستوري، يعني انت بتكتب هنا رقم انت عايز تشتغل الستوري دي بيه. تغيير كلمة اونلاين،
تغيير اصدار النسخة وكده، الحماية من الفيروسات، خفض قراءة الكونكتات، الغاء قفل جهاز الاتصال، قفل النص نهائي، عدم تهنيج بنسبة 75%، فعال لو بتاخد قراش، تلقى كل شيء في شات واحد. يعني دي اصلا بيعرض لك كل حاجة في شات واحد. وتغيير اسم الحزمة، واكتب اسم الحزمة، وارسال رسائل في الجروب المغلق زي ما انت شايف، وارسال كونكت وارسال كونكتات، تحذير، عرض تاريخ الرسالة وتاريخ في وقت الرسالة والحاجات دي كلها انت بقى شوفها مع نفسك قلب اخوك. عندك هنا الاعدادات بتدخلك على الاعدادات، وعندك هنا تبع التحديثات مالناش دعوة بالحاجات دي بقى عشان احنا عايزين المهم. طيب احنا دلوقتي مثلا لو دخلنا على اي حاجة، مثلا لو كنا مثلا دوسنا 3 نقط ودوسنا على المميزات وبعد كده رقم مش مسيف وكتبنا اي رقم، وهوريك شكل الشات من جوه. هل شكل الشات بالشكل العظمة ده؟ تمام. عندك هنا الشكل عادي. بص لو ضغطنا كده على ريكورد، بص لو ضغطنا كده على ريكورد، تمام. تمام. نيجي مثلا كده عندك ال3 نقط، عندك الويل بيبر اللي عايز تغير النسخة هتلاقيه هو بالشكل ده. تمام. طبعا عشان مش انجليزي فانا بروح اوضحها لك. عندك هنا عشان هي انجليزي انا بوضحها لك. عندك هنا الايموجي وايموجي الايفون. عندك هنا فيروسات زي ما انت شايف كده. تمام. ايفون واندرويد. وعندك هنا برضو اختصارات سريعة للحاجات وكده. يعني ايه، برافو عليك في النسخة دي. تمام. زي ما انت شايف فيروسات وحاجات عظمة، والنسخة يعني جمدان زي ما انت شفت كده. تمام. وعندك الرماد وعندك الاسطورة وعندك كل ده. تمام. طيب فمش عايزك تنسى اللايك والاشتراك بتاع كلب اخوك عشان احنا والله العظيم بنتعب جدا. طيب انت مبتعرفش تحمل هتعمل ايه يا اسطى؟ طريقة التحميل بقى سهلة جدا. يعني مثلا احنا لو كده دخلنا على القناة كده. تمام. لو كده دخلنا على القناة كده هنلاقي مثلا اخر الفيديو ده ندخل كده عليه، تظهر معانا بالشكل ده. تسمع الاعلان، بعد كده تدي لايك، بعد كده تسمع الفيديو، هتخش على التعليقات، هتلاقي تحت في التعليقات قلب اخوك هتلاقي لينك التحميل، هتدي لايك وتدوس على لينك التحميل تحمل. تمام. طيب لو مش عارف تحمل هتدوس على العنوان، بعد كده تنزل تحت شويه هتدوس على كلمه المزيد اهي، بعد كده تنزل تحت هتلاقي عندك اهو. لو مش عارف تحمل هتدوس على دي هيعرفك ازاي تحمل وكده من القناه بتاعتك. تمام. اسهل من كده مفيش. فمتنساش اللايك والاشتراك بتاعك. بس كده، مع السلامه.